السلاميات كما تعلمون هن نسوة متقدمات في السن نسبة إلى قبيلة سلام. سمعت أغنية ديال التقادة داروها لسبب جميل. عضو من المجموعة مراته تصابت بسرطان. أنا ما خرجتش على الموضوع، غنبقى دائما في علاقة الثقافة بالتنمية وبالإنتاج النصوص ديال التعبيرات الثقافية. ما خلى حتى طبيب، ما خلى حتى فكروا الداخوس الله يرحمه الأصدقاء، قال لي يلاه نزوروا السلميات وندوا المرأة عندك، ما ربنا يجيب الله الشفاء. جاب الله الشفاء. فكروا كتبوا نص ديال السلميات اللي الآن المغاربة تيعرفوا بالتقادة، كيعرفوا السلميات شكون هما، شربات الحنة. وحاولت ما امكن انني نعطي بعض الاشارات في المشاكل اللي تعانوا منها الفرسان والقديم ديالهم خلال المهرجانات والمواسم، وذكرت بمجموعه من الحويجات الاساسية، لانه اليوم اللي كنبغيو ندوي على شي طريقه من الطرق ديال ركوب الخيل خصنا ندوي على وثيقة تاريخية باش نأصلوا هذيك الطريقة، واش هي طريقه ناصريه ام طريقه شرقاويه ام طريقه اخرى التي نبحث عن وثائقها. مؤخرا ان معهد الاثار علوم الاثار المغربي بمعية باحثين بجامعة قاضي عياض وجامعة الحسن الثاني بالدار البيضاء لقي تعود الى حوالي 22,000 سنة و7000 سنة. وبالتالي هذا اللقي فقط شمل 25% من تراب الرحمنه، وهذا كيدل على ان تاريخ الرحمنه ينبغي اعاده كتابته بشكل يعني يليق بها، لانها مهد لحضاره دفينه وقديمة جدا. في التخطيط والبرمجة وفي صناعة القرار على مستوى الترابي على المستوى العمومي، الجماعة اصبحت لها دور محوري. لا يمكن ان يستقيم الحديث عن التنمية الترابيه دون ان تكون هناك شراكات مندمجه بين كل هذه الفاعلين، وان تكون التقائية بين التدخلات العمومية والتدخلات المدنية خدمة لاستراتيجيه التنمية المحلية وافق التنمية المستدامة. سير الله ينورك دنيا واخره. تلاقيتينا هنا، شلنا هاد الناس، تصافحنا معاهم، والمصافحة من الايمان. كل هاد الامور هذه كنديروها اولا من اجل اعاده الاعتبار لواحد المنطقة اللي مهمة على المستوى الوطني، وتعمدت انني ندير live بالنسبة لهذه المداخلة ديالي باش يعرفوا الناس ما معنى المهرجان ديال سلام. كنت اود ان يحضر كل من له نظره دونية بالنسبة لهذا المهرجان. شي هذا المهرجان الا تخسرت عليه درهم، عرفوا بان الجماعة كتربح فيه اكثر من هذاك الدرهم بكثير. لا لاحظتي معنا السي خالد وانت كتواكب معنا طيلة هذه الايام ديال المهرجان الخيمة الثقافية، كتلاحظ بان الوقت كثير كيدوز على مستوى الخيمة الثقافية، وبالتالي الفرجة رغم الاهمية ديالها فاحنا حاولنا ما امكن على اننا نركزوا على المضمون ديال هادشي اللي كنقدموا للناس على مستوى المحرك. خاص نعطيو واحد المضمون فكري، وداكشي هو اللي كان على مستوى الخيمة الثقافية. هي ليست بمغامره، وانما هو رهان من طبيعة الحال ديال الشركاء، ديال ادارة المهرجان، ديال المجلس الجماعي، ديال الشركاء ديال هذه النسخة الثانية. ذلك الساحة الفنية حاولنا ما امكن هذه المرة اننا نستعنوا بتواجد ديال فرقه موسيقية مهمة اللي هي عزيزه على المغاربة بزاف، مجموعة السهام والتاريخ ديال مجموعة السهام. ايضا حاولنا اننا نفاتحوا بالنسبة للعيطه، الا كان الدورة النسخة السابقة ركزت على العيطه الحوزيه وركزات على العيطه ديال اللي كاينه في الشاويه، فهاد المرة هذه كاينه العيطه ديال العيطه الزعريه مع مبارك المسكيني باش نقدموها كطبق بالنسبة لهاد المرة هذه. فاتحنا ايضا على عبيدات الرماء، الحرارشه راهم مؤسسين كيبقاو حاضرين معنا دائما. اذا. كاين واحد التنوع تاع على مستوى الجانب الفني. التجربة من حدها كتستمر السي خالد، من حدها كتطور وهي راه كتزيد تكبر ايضا. لاحظ.